درتي شنو؟ درت. هادو les épinards. اه. ها. ثومه، زيت العود، قزبر، ملح، شوية الملح. شوية الملح. صافي. صافي، كديهم البوطه. هادو ساندويتشات كنديروهم في الفطور، واعرين. عاد غادي نقاد لهم واحد la sauce تنديرها في الخبز. La sauce، donc la sauce هذه الاولى ما صورتهاش، هادشي كتجي كدير عليها البيض، ياك؟ ايوا. كتخلي هذه حتى كتنزل شويه. كتنزل وتندير عليها البيض. هكذاك. باش يطلقوا البنه. وشنو la sauce اللي قلتي لي غادي ديري؟ غادي ندير l'avocat، كنعسها هي، كندير معاها شوية الجبن. كندير شوية الملح، شوية البزار، شوية زيت العود، كندهن الخبز، عاد تندير هذا. صافي، غنشوفوها في التقديم. المهم كتخلي بعدا هاد les épinards حتى كينزلوا مع الثومه وملح وبزار وزيت العود. صافي، عاد تلوحي عليهم هذيك البيضه. هكذا كنحصلوا على هاد النتيجة هادي. ولكن دابا غادي نشوف شويه، نشوفوا هاد الصوص اللي قلتي ديال l'avocat. واخا لاله، تبارك الله عليك وخلاص. الله الله كلام. هاد البيضه هادي ساهله، دغيا كتوجد، سبحان الله، ياك؟ اه. دغيا دغيا. دغيا، ما تاخذش منك. لما تعمري كويس اتاي انت كراها كطيب. يكون عندك كاع هذا مقطع وداير. اه، déjà مقطع هاد les épinards. غنشوفوا الصوص ديال l'avocat والجبن. مشيت لشارع العيون، ماشي. صافي، كتقلبيها، ياك؟ تشد فراسها، صافي، تقلبيها باش يطيب داك البيض. اييه، هو صراحة كيما كان واجد عندك déjà هاد les épinards مقطعين، هتسهل عليك. ولي دغيا. لا لا، دغيا، لا لا. 5 دقائق فطورك واجد. هو صحي. اه، تاكلي شي حاجة صحيه. هي كتبدلي حتى داك الروتين ديال الزيت العود ولا فرماج ولا الخرطة. شي عجبهم كنديرها لهم في السبت. هاك يكونوا جالسين مساكن. صافي. هذا la sauce اللي يرافق l'avocat. غتمعسيها. اي، غادي نمعسها وغادي ندير لها الحبيبة ديالي شوية الفرomاج. شي. جبن ولا غير فرماج؟ جبن. عادي؟ جبن. جبن. جبن ولا فرماج مثلث اللي عندك. حتى أنا الجبن عندي كيجي الجبن. زوين. عندي الجبن، ندير الجبن. فهمتي؟ غادي نمعكها، غادي ندير فيها لالا شوية البزار، شتي؟ ملحه، ياك؟ شوية الملح. بزار وملح. عندك معدنوس، ديري حتى المعدنوس. زويته. زويته العود، غادي نعصر واحد شوية الحامض. تعصري عليها شوية الحامض. اه. واخا لالا، نكملوا من بعد. لان التتمه. عصري عليها الحامض. غادي ندير لها هكا. مع الطيب الاحسن واحد يختار. ياخذها رطبه، ما تاخديهاش قاصحه. لا خديتيها قاصحة ما غاديش تدير لك، ما غاديش تمشي معاك في الفرشيط، شتي؟ والله لا. وهذا ماشي فطور، هذا ولا غدا، ايوا هادشي كله. بروتينات. يعني ما تغداي حتى الوقت. لا، كنديرها ليهم، تنبقاو حتى والله إلا. العشية عاد نتعشاو. آه والله الا مخيره. والله حيت تتشبع. يوسف كتشبع، انا بعدا الريحة هذا شبعاتني. حنا عندنا بكري كنصايبوا الفطور، وصراحة هي اللي كتصايب، انا كنصور. صافي، دابا غادي ندير واحد الجبن. اي نوع الجبن عندك، سواء أي نوع. مثلث، مربع. اه. جبلي اللي كان شويه، ياك؟ شوية على حسب ما على حسب. نقيبلاش. ضروري ما نحل سناني، الله يحلي كلامي. حقيقة هاد الاومليت اللي درتي ديال les épinards والبيض، هذا ضفتي عليه، زدتي عليه حتى هاد الجبن وديريه في الحشوه ديال البريوات. ايه، بريوات. اللي كيجي عشاق. آه، وانا مجرباها. حتى انا مجربه les épinards مع الجبن. واو، كيجيو فين مع ديك الثومه وهذا. كيجي واعر. مجرباها. باش حنا كنحداكوها في رمضان. ايوا، هي غتحدا هاد العام معايا. ايوا اختي، ان شاء الله تشوف. غادي نصب، فين نحط الراس؟ لا لا. ان شاء الله يكون خير، عطينا تيتا صحيحتنا. انا وعدتيني والوعد احمد. وعد بالفور. ماشي شغلي انا، ماشي شغلي، انا نمشي ندعيك. خلاص. غيقولوا لي ما كان، لا نقول لهم ما وعدتني. وعدتني انا تجي عندي دوز رمضان وخلات ليا. ولا لا، تنمشيو تناخذوا هاد الخبيزات هادو. كنديروا الخبيزات هاد هما. الخبيزات هادو. اما هادو فيهم الزيتون، اما هادو اللي فيهم الزرارع. الزرارع. دابا شنو بغيتي ندير لك، في هذا ولا في هذا؟ واختي ناري دخت، بلاتي نقطع التصوير باش نختار اشنو الخبز اللي ناخذ. يلا اختاري. لا، المهم كناخذوا هاد الخبز. كدهنيه ياك، بدل انك تدهنيه بالمايونيز ولا بشي حاجة اخرى، ب l'avocat. تدهنيه بهاد الصوص ديال l'avocat. ويلي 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 ويلي، كيجي واعر. فهمتي؟ ماشي كيجيك واعر واعر. قلت لك فطور ديال 5 étoiles. يا الله، هذا في l'hôtel تيتحسب بالثمن. حق الله، واش خاسر عليك بيضة avocat يخرجوا لنا شحال من ساندويتش. شتي هانتي. اييه لا لا، هانت كدهنو وكتحطي عليه هذيك الاومليت. كذا كذا، لا. تنحط عليه الاومليت. سير جيبي الاومليت. انا نمشي نجيب الاومليت. ما نقطعش الفيديو. هانتوما كي كيجي من الداخل. دابا الاومليت. هاد الاومليت اللي وجدنا ها همايا. كتشدي الاومليت دابا وتتقسميه بحال هكا. تتبداي تتفرقي. حيده هنا، حيده هنا. واحد كويس اتاي، يا سلام. وغادي نديرو شوية يسخن، غير يدفى، غير داك الخبيز باش يجيك مقيرمش. ايوا المهم انتم عرفتوا دابا كيفاش خدمنا. هانتوما صافي صافي. طبعا غنستمروا نبقاو حتى تنقدموا الصينية ديالنا شوفي. في الفطار. شوفي غادي انا ويلي انا ويلي ويلي ويلي، شي واعر. شوفي هندا. ها انتم هنايا ملي درنا في هاد درنا شوية غير البريصه ديال البانيني، غير بما شوية يسخن، اما هذا سخنات. طفيت طفيت. صافي طفيت. حيدتي لي، طفيتيها صافي، غير هذيك السخونيه فقط باش يجي شوية مقرمش. وطبعا نبقاو في التقديم نهائي الفطور ديالنا، يا سلام. ايوا هانتم شوفوا الساندويتشات كيفاش جاو، يا سلام يا سلام سلم يا سلام. كنتي شرينا العطريه. لا لا، كثرت لكم. شوف واحد كبيتي كبيتي، خلينا عندنا نبينوا البراد. شوف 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 شوف، واعر واعر. انا كنصورها في البراد، والله حتى زوينة. كديروا غير شنو هما هادو؟ التخالط. هادو التخالط. هادشي ديال مراكش. هما les sandwichs والداخل كيفاش دايرين، يا سلام سلم. هكا. ومقارمشين، ما نعاودش لكم. وهذا هو فطورنا. متواضع. تبارك الله، ما متواضع والو. خاصنا تنوريهم ان شاء الله هاد املو اللي صيبتي. ناري. أملو. املو خطير. شو املو باش صيباتو؟ الشعير واللوز البلدي وشوية كاوكاو. الشعير، اللوز البلدي. وكاوكاو البلدي. وكاوكاو. خلينا ان شاء الله تنوريه لكم، غتحطوه هي في القناة ديالها، انا كنحط الماكله. والمهم بالصحة والراحه، وجربوا جربوا هاد الاومليت، والله حتى واعر. والله الا اجي. يلا bye bye، السلام عليكم. قولي السلام عليكم. يلا bye bye، السلام عليكم، خلينا ناكل.